السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا هناك تساؤل مهم يطرح من طرف فائزون وفائزات، ونخص بالذكر الذين هم صدرت أرقامهم في نشرة أكتوبر والمتعلقة بفائزو الدافئ 25. بالطبع التساؤل المطروح عن ما هي الإجراءات التي لازم أن يشتغلوا عليها ما بعد إصدار أرقامهم في النشرة الأولى لشهر أكتوبر. هنا نوضح ما بعد إصدار أرقام الفائزين في النشرة الشهرية. أول إجراء لازم على الفائز أو الفائزة المعنيين بأرقامهم في النشرة، يجب عليهم أن يستعدوا أولا للتوصل بالموعد والمقابلة. والاستعداد هو ما بعد إصدار الكاس نمبر الخاص بكل فائزة وفائزة في النشرة التي سبق أننا وضحنا نقاط مهمة عنها، وهي نشرة أكتوبر، لأنه المؤشرات ما بعد إصدار أرقام الفائزين توضح لنا بأن الفائز أو الفائزة اقتربوا من التوصل برسالة الموعد والمقابلة. إذن هنا نؤكد لازم على المعنيين بالأمر والذين تبين لهم بالتأكيد بأن أرقامهم صدرت في النشرة الشهرية، يجب عليهم أن يقوموا بالدخول إلى الموقع لمعرفة التوصل برسالة الموعد والمقابلة. ونؤكد هنا على الموقع الذي وجدوا فيه نتائج الفوز سابقا. بالطبع الموقع يعرفه كل فائز وفائزة منكم، أي أنكم قد تعرفتم سابقا على نتائج الفوز في الموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية. هذا هو الموقع الذي سوف تتوصل فيه برسالة الموعد والمقابلة، لأنه رسالة الموعد لا يتوصل بها الفائزون عبر الإيميل الخاص بهم، بل عبر موقع نتائج الفوز السابقة. وللتأكيد هذا هو أول إجراء استباقي يجب أن يشتغل عليه ويقوم به الفائزون الذين صدرت أرقامهم في النشرة الأولى لشهر أكتوبر. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وبالطبع ممكن أننا نجد بعض الفائزين لا يشتغلون على هذا الإجراء الاستباقي ما بعد إصدار أرقامهم في النشرات الشهرية، وهذا قد يؤخر عليهم إجراء إتمام كل ما هو يتعلق بترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب، وكذلك يؤخر عليهم التاريخ المحدد لمقابلتهم بالسفارة الأمريكية. وأكيد هذا المشكل يسقط فيه الذين لا يشتغلون على معرفة الاطلاع على الموقع السابق ذكره والذي تعرفتم فيه على نتائج الفوز، لأنه كما وضحنا وأكدنا رسالة الموعد يتوصل بها الفائز عبر الموقع الذي ذكرناه لكم قبل قليل. نؤكد على الذين صدرت أرقامهم في النشرة الشهرية وهم يضيعون عليهم الإجراء الاستباقي الذي لازم أن يشتغلوا عليه على الفور ما بعد إصدار الكاس نمبر الذي يخصهم في النشرة الشهرية. هؤلاء ممكن أنه يظلوا ينتظروا رسالة الموعد والمقابلة بعد إصدار رقمهم في النشرة، يعني بالإيميل الخاص بهم، وهذا قد يؤخر عليهم المراحل المستقبلية المتعلقة بالتوصل بالموعد المحدد بالسفارة الأمريكية في وقته. لهذا يجب عليكم أن تتأكدوا من رسالة الموعد والمقابلة بعد إصدار أرقامكم في النشرة التي وضحناها لكم قبل أيام، أي نشرة أكتوبر، لكي تتمموا الإجراءات المهمة التي تتعلق بالموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية
في بلدكم الأم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، لأنه كلما اشتغل الفائز المعني برقمه في النشرة بالإجراء الاستباقي الذي وضحناه لكم قبل قليل، أي أنه يدخل لموقع نتائج الفوز سابقا لكي يعرف هل توصل برسالة الموعد والمقابلة بنعم أم لا. هذا هو ما نسميه بالاستعداد لما بعد إصدار الأرقام في النشرة الشهرية. وبالطبع الاستعداد للموعد والمقابلة مستقبلا هو الذي سوف يمهد عليكم الإجراءات التي تأتي تالية، تتبع وتتبع. هناك بالطبع الدخول للموقع لمعرفة هل توصلنا برسالة الموعد والمقابلة، وبالطبع هناك إجراءات أخرى تأتي ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة، سوف نوضحها لكم لكي لا تؤخروا وتعطلوا عليكم فرصة الحصول على الموعد المحدد لكم بالسفارة الأمريكية في وقته. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وننتقل في حالة أنه هناك تعطيل وتأخير فيما يتعلق بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة بعد إصدار أرقامكم في النشرة الشهرية. ونؤكد في حالة أن المدة هي طويلة، أي أنه رسالة الموعد والمقابلة تعطلت عليكم وتأخرت لمدة طويلة، بالطبع ما بعد قيامكم بالاطلاع على موقع التوصل برسالة الموعد والمقابلة، لأنه وضحنا لكم قبل قليل بأنه ما بعد إصدار الرقم في النشرة الشهرية لازم على كل فائز وفائزة أن يدخلوا إلى موقع نتائج الفوز السابق لكي يعرفوا هل توصلوا برسالة الموعد والمقابلة. في حالة أنهم وجدوا تعطيلا وتأخيرا في عدم الحصول أو التوصل برسالة الموعد والمقابلة، هنا يجب على الفائز في هذه الحالة عند التأخير أن يشتغل على إرسال استفسار إلى مركز KCC بالولايات المتحدة الأمريكية. مفاد الاستفسار هو أن رقمنا صدر في النشرة الشهرية ولازلنا لم نتوصل بالموعد لحد الآن. بالطبع KCC سوف يأخذ استفساركم بعين الاعتبار، ممكن أنه يحدد لكم الموعد قبل التوصل برسالة الموعد عبر الموقع السابق ذكره، أي موقع نتائج الفوز السابق. هذا الإجراء لازم أن تشتغلوا عليه عندما تجدوا كما أكدنا لكم التأخير في التوصل برسالة الموعد والمقابلة. إن طالت المدة طويلة مثلا كأشهر محسوبة، مثلا شهر ونصف أو أكثر، في هذه الحالة ممكن لكم إرسال استفسار إلى KCC إذا كان التأخير طويلا. أما في حالة ظهور أرقامكم بعد أسبوع أو أسبوعين ولم تجدوا رسالة الموعد، فهذا لا يستدعي منكم إرسال استفسار إلى KCC، لأنه في هذه الحالة يجب على الفائز فقط الانتظار والصبر بعض الشيء ريثما يحين الدور عليكم للتوصل بالموعد والمقابلة في وقته. وكما وضحنا وأكدنا، إرسال الاستفسار إلى مركز KCC في حالة الضرورة، في حالة أن رسالة الموعد والمقابلة تأخرت علينا لوقت طويل. أما في حالة أننا أرقامنا صدرت منذ أسبوع أو أسبوعين ولم نتوصل برسالة الموعد والمقابلة، فلازم على الفائز هنا ينتظر ريثما يحين الدور عليه للتوصل برسالة الموعد والمقابلة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، ونؤكد بأنه كل من يعنيهم أو تعنيهم أرقامهم في النشرات الشهرية يعلموا بأنه قد درست استمارة DS التي تخصكم لدى مركز KCC، وهناك إجراءات تتبع ما بعد دراسة هذه الاستمارة، وهناك تنسيق محكم ومنظم بين KCC والسفارة الأمريكية لأجل تلبية مطالب الفائزين المعنيين بأرقامهم في النشرات الشهرية، والذين بالطبع ينتظرون رسالة الموعد والمقابلة ما بعد إصدار أرقامهم في النشرات الشهرية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة.
ننتقل إلى الإجراءات الأخرى المهمة ما بعد التوصل بالموعد والمقابلة، سأتطرق لها مستقبلا في برنامج مهم عما قريب لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم والمطلوب منكم قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. وما بعد التوصل برسالة الموعد، لأنه التوصل بالموعد تتبعه إجراءات مهمة يجب أن يشتغل عليها الفائز قبل مقابلته بالسفارة الأمريكية. بالطبع هناك ترجمة للوثائق المهمة التي تخص الفائزين، وكذلك أخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية، وهذه الإجراءات تعتبر بأنها مهمة ويجب على كل فائز أن يشتغل عليها بضوابط إذا أراد أن يتحصل على الفيزا مستقبلا في أحسن الظروف والأحوال يوم المقابلة. وأتمنى أن تتابعوا هذه الحلقة المهمة التي سوف أوضح فيها كل ما هو مهم يخص مستقبل إتمام إجراءاتكم المتعلقة بالحصول على الفيزا في آخر مطاف، لأنه كل فائز وفائزة منكم تمنياته مستقبلا هو الحصول على فيزا القرعة وتحقيق المراد والمبتغى، ونتمنى لكم جميعا ذلك وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل إخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.